بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمد عبد الجواد من قناة أم الدنيا. النهاردة هنتكلم عن موضوع بيشغل بال أي حد مهتم بالآثار المصرية القديمة، وأي حد غيور على تراث وتاريخ بلده، وإن في حد غيرنا بيستفاد بيه. والكلام هو عن الآثار المصرية المهربة والمنتشرة في كل متاحف العالم. وهنتكلم عن أشهر القطع الأثرية المهربة والموجودة في متاحف خارج مصر. أول تمثال معانا هو تمثال حم إيونو. حم إيونو أحد أمراء الأسرة الرابعة في مصر القديمة، اللي بيطلق عليه عصر بناة الأهرام. كان بيشغل منصب وزير في عهد الملك خوفو. حم إيونو ما كانش وزير بس، حم إيونو كان وزير ومهندس ومعماري، وبالتالي كان مسؤول مسؤولية كاملة عن بناء الهرم الأكبر بالجيزة. عثر على مقبرة حم إيونو عام 1912 في المصطبة رقم جي 4000 في المجمع الجنائزي بالجيزة. وعثر في السرداب الشمالي على التمثال، وهو من الحجر الجيري وحجمه أكبر من الحجم الطبيعي. عند اكتشاف المقبرة كانت فاضية، كل محتوياتها مسروقة، وما كانش فيها غير التمثال وراسه مكسورة. لما وصل أحد المستكشفين الألمان أخذ التمثال معاه والراس المكسورة وراح بيها على ألمانيا، وقام بترميمها هناك. وحاليا التمثال محفوظ في متحف رومر بليزيوس بألمانيا. التمثال التاني اللي معانا تمثال راس نفرتيتي. نفرتيتي الملكة العظيمة الشهيرة، زوجة الملك إخناتون، واسمها يعني الجميلة أتت. تمثال نفرتيتي هو أحد أشهر الأعمال الأثرية المصرية القديمة، وهو تمثال نصفي مدهون من الحجر الجيري. العين اليسرى للتمثال مفقودة، وقام بنحته نحات مصري اسمه تحتمس، وعثر عليه عن طريق فريق ألماني بقيادة عالم المصريات لودفيج بورشيت، وكان ده بتل العمارنة بألمانيا عام 1912. لودفيج بورشيت قام بسرقة التمثال عن طريق التلاعب وعدم إظهار قيمة التمثال الحقيقية للأثريين المصريين ولمدير مصلحة الآثار في الوقت ده اللي كان مسبيرو. قام بتغطية التمثال بالطين لإخفاء معالمه، وأخده معاه وسافر ألمانيا. للعلم في الوقت ده كانت البعثات الأجنبية بتقتسم الآثار المستخرجة مع الجانب المصري، ولكن بتكون الآثار الأقل أهمية أو المكررة، وده وفقا لقانون مدير مصلحة الآثار المصرية مسبيرو. والتمثال موجود حاليا بمتحف برلين. ثالث قطعة، وهي قطعة مهمة جدا، القطعة اللي من خلالها قدرنا نوصل لتاريخ أجدادنا وتاريخ الحضارة المصرية القديمة. القطعة هي حجر رشيد. حجر رشيد هو نصب من حجر الديورايت مع مرسوم صدر في منفس عام 196 قبل الميلاد نيابة عن الملك بطليموس الخامس. بيظهر المرسوم في ثلاثة نصوص. النص العلوي هو اللغة المصرية القديمة الهيروغليفية، والجزء الأوسط هو نص الهيراتيقية، والجزء الأدنى هو اليونانية القديمة. تم اكتشافه عام 1799 على يد الجندي الفرنسي بيير فرانسوا بوشار أثناء الحملة الفرنسية اللي قام بيها نابليون على مصر. وما تعرفش إيه كان مكتوب على الحجر لفترة طويلة، لأن اللغات الثلاثة كانت تطلق عليها اللغات الميتة. من الصعب إن يكون حد على علم بيها بمصر في الوقت ده، لحد ما جه العالم الفرنسي جيان فرانسوا شامبليون عام 1822 وفسر اللغة المصرية القديمة عن طريق النص اليوناني، اللي قدر إنه يقراه ويفسره ويطبقه بالهيروغليفية. والحجر موجود بالمتحف البريطاني. حصل عليه الجانب البريطاني بعد انتصار الجيش البريطاني على الجيش الفرنسي عام 1801، وأخذ الحجر منهم. على القطعة الرابعة اللي معانا قطعة تمثال الملك توت عنخ آمون العملاق. الملك توت عنخ آمون هو أشهر ملوك المملكة المصرية الحديثة، خصوصا بعد اكتشاف مقبرته الملكية بكل كنوزها اللي بتتعدى أكتر من 5000 قطعة أثرية. التحفة النادرة والعملاقة دي صنعت من الكوارتز، ويرتدي الملك فيها غطاء الرأس النمس والتاج المزدوج. تم العثور عليه في مدينة هابو في معبد حور محب الجنائزي بالأقصر. قام المعهد الشرقي بجامعة شيكاغو بترميم التمثال، وتتضمن النقوش الموجودة على التمثال أسماء ملكين، الملك حور محب والملك آي، إلا أن التمثال ده بيعود للملك توت عنخ آمون، وهو الآن موجود بالمعهد الشرقي القطعة الخامسة والأخيرة هو تمثال الملك رمسيس الثاني الشهير بتورينو. بيظهر الملك مرتديا التاج الأزرق أو خوذة الحرب والاحتفالات، وماسك بإيده الصولجان، وعلى يمين التمثال بالأسفل تمثال صغير لزوجة رمسيس المفضلة الزوجة الملكية الملكة نفرتاري. التمثال عبارة عن تحفة من روائع فن النحت المصري. ارتفاع التمثال بيصل ل 194 سنتي.
غير معروف بالظبط امتى خرج التمثال من مصر، وهو الآن موجود بمتحف تورينو بإيد. كده نكون أنهينا الكلام عن الخمس قطع اللي اتكلمنا عنهم. والقطع المهربة بره مصر تقدر بأكتر من مئات الآلاف الموجودة في كل متاحف العالم. نتمنى في يوم من الأيام إنها ترجع تاني في بلدها مصر وتنور متاحفها. وأتمنى نكون الفيديو أعجبكم، وأتمنى لايك على الفيديو، وتدوس على زرار الاشتراك في القناة والتعليم على زرار الجرس عشان يوصلكم كل ما هو جديد من الفيديوهات. وشكرا مرة تانية. كان معاكم محمد عبد الجواد، قناة